من الحاجات اللي اتعلمتها من والدي الله يرحمه ووالدتي الله يرحمها القرايه. يعني كانوا دايما يجيبوا لنا كتب او هم يقروا قدامنا، فاحنا نغير قوي فنبتدي بقى نجيب كتب ونقرا. ففي 3 كتب انا هقول لكم عليهم النهارده لازم تعلموا ولادكم ان هم يقروها. في كتابين للدكتور وسيم السيسي. أرجوكم خلوا ولادكم يقروا للدكتور وسيم السيسي ويسمعوا الفيديوز بتاعته، لأنه هو رائع. يعني هيعرفوا قيمة البلد اللي هم عايشين فيها. أول كتاب اسمه المسكوت عنه في التاريخ. أوكي، رائع حلو جدا. تاني كتاب اسمه هذه هي مصر. الكتب دول لازم يتقروا. تالت كتاب هو للدكتور عبد الوهاب المسيري. الدكتور عبد الوهاب المسيري انا معرفش يعني الشباب دلوقتي يعرفوا ولا لا، بس الكتاب ده اقروا بقى انتوا التايتل بتاعه. الكتاب ده بيعرفنا ازاي اي اقلية بيعيشوا وبيكونوا ايه هي مشاكلهم وايه هي اساس مشاكل النفسية اللي اثرت على الاقلية اللي هنا. طبعا الدكتور عبد الوهاب المسيري كاتب يعني عامل دكتوراهات وحياة ودنيا ودين عنهم. تمام، لازم نقرأ الحاجات دي ولازم نعرف احنا واقفين فين وايه الثقافة اللي وصلنا وازاي نقدر ان احنا نطور من نفسنا عشان نعرف احنا رايحين فين.